أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله جبنا لحضراتكم مجموعة من العربيات بتبدأ أسعارها من 16,000 جنيه لحد 420,000 جنيه. هنقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار هذه العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية تويوتا كورولا، موديل العربية 1998. العربية فابريكا بمعنى الكلمة، العربية فابريكا دواخل، رشة خارجي بدون معجون، العربية موتور بحالة ممتازة، العربية العفشة بحالة ممتازة جدا، العربية فيها كاوتش جديد وكمان بطارية جديدة، العربية فيها كمان تكييف ثلاجة، العربية فيها زجاج كهرباء، العربية فيها رخصة لمدة 3 سنوات تبدأ من اليوم، العربية مرور إيتاي البارود البحيرة المعاينة إن شاء الله خير دليل، والعربية فيها سنتر لوك وكمان فيها زجاج كهرباء. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا كورولا موديل العربية 1998. سعر العربية 100,000 جنيه. سعر العربية 100,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 992 62 008. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 99 26 2008. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية يونداي الانترا، موديل العربية 2013. العربية أول استخدام من الزيرو، العربية فيها رخصة لمدة سنة، العربية فابريكا بالكامل من الداخل ومن الخارج، العربية هاي لاين يعني فيها جميع الكماليات، العربية جميع الصيانات بتاعتها منتظمة في التوكيل، العربية بحالة سليمة، العربية مرور القاهرة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية يونداي الانترا موديل العربية 2013. سعر العربية 230,000 جنيه. سعر العربية 230,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 28 88 41. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 28 88 41. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية يونداي فيرنا، موديل العربية 2013. العربية فابريكا بالكامل دواخل، العربية رشة الجنبين ما عدا السقف فابريكا، العربية فيها جميع الكماليات، العربية مانيوال، العربية فيها عداد شرعي 122,000 كيلو، العربية الموتور بتاعها بحالة ممتازة 90%، العربية العفشة بتاعتها زيرو، العربية فيها بطارية جديدة بالضمان، العربية فيها 4 فرد كاوتش جديد، العربية مرور الويلي، فيها رخصة لمدة 1.5 سنة. البيع ان شاء الله هيكون بعقد مسجل، المعاينة ان شاء الله هتكون في شارع رمسيس برجاء احضار فني لعدم ضياع الوقت. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية يونداي فيرنا موديل العربية 2013. سعر العربية 105,000 جنيه. سعر العربية 105,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 99 98 782. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 99 98 782. العربية رقم 4 اللي معانا النهاردة هي عربية نيسان صاني، موديل العربية 2015. العربية أعلى فئة بالبصمة، العربية فابريكا بالكامل من الداخل والخارج ما عدا رفرف واكسدام أمامي، العربية فيها عداد شرعي 66,000 كيلو متر فقط، العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل بالفواتير، العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2015. سعر العربية 157,000 جنيه. سعر العربية 157,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031 21 07 017. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 031
21 07017. العربية رقم 5 اللي معانا النهارده هي عربية فيات 128 موديل العربية 1978. العربية بحالة ممتازة، الموتور بحالة جيدة، العربية صالون ممتاز، العربية فيها رخصة لشهر 1/20/21. البيع هيكون من المالك مباشرة، والمعاينة إن شاء الله هتكون في مدينة 6 أكتوبر. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات 128 موديل العربية 1978. سعر العربية 16000 جنيه. سعر العربية 16000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 994 20 678. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 994 20 678. العربية رقم 6 اللي معانا النهارده هي عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2013. العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية مرور الزقازيق. العربية فيها رخصة لمدة سنة ونص. العربية باسم مالك العربية من الزيرو. العربية فيها عداد شرعي 83000 كيلو. العربية راكب فيها كسوة جلد فوق فرش الفابريكا، وفيها وحدة رفع. العربية فيها بطارية لسه زيرو بالضمان. المعاينة خير دليل. العربية السعر هيكون قابل للتفاوض، ممكن البدل بعربية فيرنا أو لانوس. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه افيو موديل العربية 2013. سعر العربية 135000 جنيه. سعر العربية 135000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 008 12 707. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 008 12 707. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2008. العربية فابريكا بره وجوه. العربية فيها جنوط صبور. العربية فيها رخصة أيام. العربية مرور الغربية. العربية فيها بطارية جديدة، وكمان فيها كاوتش جديد، ممكن البيع بالتقسيط. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2008. سعر العربية 175000 جنيه. سعر العربية 175000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 626 76 691. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 626 76 691. العربية اللي معانا دلوقتي عربية كيا سوبورتاج موديل العربية 2019. العربية كسر زيرو. العربية فيس ليفت. العربية الشكل الجديد. العربية فيها جميع الكماليات بالبصمة، والعربية بانوراما. العربية ما عدا البصمة، ما فيهاش البصمة، لكن العربية فيها جميع الكماليات بفتحة سقف. العربية فيها عداد شرعي 17000 كيلو فقط. العربية فابريكا بالكامل بدون أي ملاحظات. العربية فيها كاسة تاتش 10 بوصة. العربية فيها كاميرا خلفية. العربية فيها ليدات زينون. الرخصة باسم المالك مباشرة. الرخصة سنة ونص. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا سوبورتاج موديل العربية 2019. سعر العربية 420000 جنيه. سعر العربية 420000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 304 98 498. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 304 98 498. ده كان موضوعنا النهارده. استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو او استفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.